أيها السائر في رحلة العمر، انظر وتأمل. أرأيت أجمل من هذه اليمامة تحلق في سماء الله وكأن العالم ملكها؟ بل هي ملك للعالم. أراها رمزا للجمال والطهر في هذه الدنيا. وأرى أنا شيئا آخر. صياد يلهو وطائر يموت. ما أتعس هذه اليمامة. لعل صيادها أشد تعاسة منها. هذه دنيانا، يمام ورصاص، نور وظلام، شقاء وسعادة، ومن الخير أن تفهمي ذلك. وحين أفهم تصفحين وتغفرين، وحين أغفر وأصفح ذلك موعدك مع السعادة. أقول ما قلت. ما تقوليش ايه؟ خبرية تفرحي. اخصى عليكي لما هي تفرحني اهون عليكي. لا بس ما قلتش كده، لله في لله. عايزة ايه؟ انا كاتبة مكتوب. مكتوب لمين؟ لصلاح الشكاري. لصلاح الشكاري؟ ايوه، مكتوب حب. ينيلك، ده لو وقع في ايد ابويا يقطم رقبتك. ابويا ما يعرفش يفك الخط. وعايزة انا اعمل لك ايه؟ اشتغل لك بوسطجي؟ لا، أنا كاتباها بالبلدي وعاوزاكي تحوري وتدوري وتطعمي بالفصيح زي كلام الروايات اللي بتقريها. طب وريني. كاتباها في ورقة لحمة، ما هو ما لقيتش ورقة جبن. حضرة المحترم زين الرجال وبطل الأبطال الشكاري الخالي من كل عيب بطال. كلام عيال. بعد التحية، كاتبته محسوبتكم بطة حرة، لا كيشة ولا غرة. دي مش بطالة. تفيدكم ان في رصاصة جت في قلبها من حضرتكم، ودمها سايح وبتكاكي وتقول كاك كاك كاك، وده معناه في لغة البط الخضاري والكولفير وكل انواع البط الحر: احبك احبك احبك، فالى اللقاء في دار البقاء. وكواك كواك. ايه ده؟ 7 أسطر كواك؟ لا، ما هو في الوش التاني كمان، ما هو ده اللي عاوزاكي تترجميه وتنقليه فصيح. طب وايه معنى فإلى اللقاء في دار البقاء دي؟ علشان يعرف ان الحب عذاب وموت. لا، ده انا بالنسبة لي الحب سعادة وهنا. وايه كمان؟ الحب جميل، بيملى القلب والعين جمال. قبل ما اعرفه كانت الدنيا دنيا،
دلوقتي الدنيا جنة. كان قلبي يقول لي انت مولودة عشاني، دلوقتي بقول لقلبي انا مولودة عشانك. الحب طير ارضه السما وسماه القلب. يا ريتني رحت الكتاب زيك. الحاجات دي ما اتعلمتهاش في الكتاب، من يوم ما شفته وانا حسيت انها كانت دايما في قلبي. هو انت بتلحقي تشوفيها؟ اسمتي كده، اشوفه في الاسبوع مرة لمدة 10 اسابيع، يعني السنة في عمري 10 ايام بس. احب الشتاء عشان ميعاده، واحب يوم الجمعة عشان بشوفه فيه. يا ريتك تكتبي لي الكلام ده. الكلام ده ما يتكتبش، امال اقول له ازاي اني لما بشوف بفرح وزقطط تمام زي ما يكون حد بيزغزغني. انا لما بشوفه بحس الدنيا من حواليا هي اللي بتغني وفرحانة. وايه الفايدة؟ ما هو برضه زي صلاح مش واخد باله مني. هيجي يوم وياخد باله، هيجي يوم ويحبني قد ما بحبه تمام. يا عيني عليكي، بقالك كام سنة على الحالة دي. طب اما اقولك بقى على خبرية تفرحك. صحيح كنت هتقولي ايه؟ النهاردة ايه؟ الخميس. وايه رأيك في اللي هيخليك تحبي يوم الخميس قد ما بتحبي يوم الجمعة؟ صحيح يا نسمة؟ صحيح؟ ايوه صحيح. هو فين؟ لمحت عربيته قرب اللبة. ما قلتيش كده ليه من الصبح؟ إحسان، ايه ده؟ مش تخبطي الاول؟ هو فين الباب اللي هخبط عليه؟ أنت فين يا أخي من بدري؟ يلا بينا نشوف اللبة عملت فيها إيه. طيب انا هستناك في العربية يا ممدوح. طيب. إحسان. ايوه يا دكتور ممدوح. الحمد لله على السلامة يا دكتور ممدوح. الله يسلمك. يلا بينا نشوف اللبة. رميتوا علف للبط؟ في كل جزيرة، ابويا من صباحية ربنا لف عليهم واحدة واحدة. شلتوا المية من اللبن؟ من غير ما تقول يا دكتور ممدوح. لا برافو عليك. عليك ده ايه بس؟ عليكي. يلا نص على اللبدة نمرة 1. البط كتير في البركة؟ مليانة يا دكتور، وكله خضاري وكلفير. مفيش ولا بطة كيشة ولا غرة؟ طبعا فيه، هو هيطير ليه بدل ما فيش حد بيرضى يصطاده؟ دز يا نصر دز. ايه ده؟ ده ورد يا دكتور، جبته من الجنينة اللي جنب الاستراحة. ولزومه ايه؟ عشان وانت بتصطاد يبقى المنظر حلو قدامك. انت جرى لعقلك حاجة؟ اللي تحسبه يا دكتور ممدوح. وضبط الخيالات؟ ده اللي يشوفهم ما يفرقهمش عن البط الحقيقي. نظفت الهيش والحشيش والطفل وكله. لا برافو عليك، شكاري شاطر وابن حلال مصفي. بنت حلال يا دكتور، بنت حلال. ابن حلال بنت حلال. اشمعنى يعني السنة اللي فاتت ما كنتش بتدق في الحكاية دي؟ وماله يا دكتور، انا عايزة ادق من هنا ورايح. طيب يا سيدي ما تزعلش. ما تزعليش يا دكتور، ما تزعليش. حقك عليا. نتكلم في المهم دلوقتي. انا من هنا ورايح مش حاجة يوم الجمعة. مش هتيجي؟ قصدي يعني هغير بروجرام، حاجة يوم الخميس وابيت في الاستراحة ونقوم بدري يوم الجمعة. ايه رأيك يا بطل؟ احسن يا دكتور احسن. يا ريت تيجي من يوم الاربعاء. اتفضل يا دكتور، ارجع بينا يا نصر. ايه ده يا ممدوح؟ خلاص ولا لسه في حاجة تانية؟ لا خلاص. ممكن نروح الاستراحة؟ ايوه بس من غير نرفزة. انت مش عارف اني تعبانة وعايزة استريح؟ باين عليكي. على كل حال احنا هننام بدري علشان قبل الفجر لازم اطلع اصطاد. لا يا شيخ، تصطاد؟ ابقى قابلني. دكتور ممدوح، اجي اصحيك بدري ولا بلاش؟ طبعا في نفس الميعاد.
من حق. خد يا إحسان، أنت ابن حلال وتستاهل. بنت حلال يا دكتور. بنت حلال يا ممدوح. صلاح، ايوه بقالك زمان هنا؟ زمان. كنت عايزني في حاجة؟ ما نستغناش، ابوك عاوزك عند البيت. صلاح، بتعزنا يا صلاح مش كده؟ ربنا يعلم القلوب فيها ايه. لو اطلب منك خدمة. من غير ما تطلبي يا احسان. انا محوشة 9 جنيه والعشرة اهو. انت بتنزل مصر كتير، تقدر تشتري لي فستان حلو زي اللي لابساه الست اللي مع الدكتور ممدوح؟ انهي ست فيهم؟ ده كل يوم مع واحده شكل. عارفة يا صلاح عارفة. ما اقدرش ارفض لك طلب يا احسان. الفلوس اهي، لو كفوا هاتلي جزمة حريمي بكعب عالي وصباع احمر من ليه. عارف من اللي بيلطخوا بيه حنكهم. عمري ما هنسى جميلك. وحتى ان نسيتي، ربنا يعلم القلوب فيها ايه. انت كمان لك في القلوب كتير، لو تعرف قد ايه بتعزك. قصدك نسمة؟ ايوه، بتقولي ياما وتحكي لي كتير، مش جاي منها تقولك. ومين يقدر يقول كل اللي في قلبه؟ ساعات كلمة واحدة تكفي. الصبر طيب، ما تعتليش هم. اختش يا بنت يا حسان. ايه عيب البنت تهزر مع ابوها؟ عندنا عيب. الكلام ده في البلد لكن هنا ما حدش شايفه. اختش يا بنت، ده انا في جيبي مكتوب من حمدان ولد عمك جانا اليوم، باين عليه مشتاق قوي. يا ساتر. عيب يا بنت هتقولي كده على ولد عمك. خدي فسري لنا المكتوب. كواك. ايوه كده، والله فكرة يمكن يفهم. يا ريت يا نسمة يا ريت. بطرح فين النهارده؟ دكتور ممدوح. شفت حاجة؟ لا، بس عايزة اقولك اوعى تغلط تشوف خيال تفتكره بطة. وده معقول؟ البط نفسه بيغلط عشان كده بيطب. وانا غشيم للدرجة دي؟ مش قصدي، بس يمكن ما شبعتش نوم. تجرى عليك ايه النهارده؟ اصل البط زي الستات، ياما خيالات الواحد يفتكرها بط. وبعدين في الغلبة دي هتطفش البط. بطل كلام مزمر. كاك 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 كاك. انت بتعمل ايه؟ فين الزمارة؟ وقعت مني في المية. طب وبتكاكي بحنية كده ليه؟ هعمل ايه؟ نفسي انقطع على قلة فايدة. وفاهم بالطريقة دي ان البط هيسمعك؟ شايف يا دكتور ممدوح؟ ده البط فاهم يا دكتور ممدوح. الكرديل 10 تجواز وفردة، محدش ضربهم من اول الموسم، ده غير اللي خدتهم انا. بركة في إحسان. وانا عملت ايه يا دكتور؟ ايه، وحد جاب دور الارض الا كواك بتاعك؟ يا فرحتي. كريمة، يلا بينا. شايفه الزنبلك؟ انا متهيألي وسطها التحتاني ماشي لوحده. سعيدة بقى يا اولاد، الخميس الجاي ان شاء الله. مع السلامه يا دكتور ممدوح. اوعى تقول لحد تاني كواك. هو في حد غيرك يا دكتور؟ اشمعنى يوم الجمعة بيفوت بسرعة؟ اصل يوم اجازه. يا عبطك، تعالي. وانا اللي هقول عليها متعلمة وتفهم.
تضيع القرشين اللي محوشاهم كلهم في خلقات مهندمة. وانت يا صلاح يا عاقل تطوحها على عقله. احسن ما بقاش صغيره يا عم ابراهيم، القميص والبنطلون دول للرجاله. أنا دايما شايفها راجل، عشان كنت رايد ولد أيام ما ربنا رزقني بيه. هي عوقت ليه؟ إحسان إحسان، اديني جايه يابا. يا ابوي يا ابوي يا ابوي، امال ليلة دخلتك هتعمل ايه يا بنتي؟ فين عيونك يا حمدان تشوف عروستك؟ الزوم السيره دي دلوقتي بقى. المهم قول لي، عاجبك الفستان؟ والله ما عارف اقول لك ايه، احنا ناس على كد حالنا. بقى اسمع بقى يابا. ما اسمعش حاجة، انت متعلمة وهتقولي كلام يمس القلب. احنا ناس طول عمرنا ايدينا في التراب، والحاجات دي طولها الوساخة طوالي. ما انا مش هلبسه على طول يابا، ده النهارده بس عشان بجربه، وحياتك بعد كده من العيد للعيد. يا نسمة يلا نروح ننظف الاستراحة لحسن حد من الصيادين يطب على غفلة. روح انت، انا قدامي شغل. روحي يا بنتي ويا اختك بلاش عك يا بي. ما تعوقوش، الشكرية هيشربوا الشاي عندنا الليلة ولازم نجيب لهم النار. حاضر يابا. ايه مالك يا عم ابراهيم؟ البنات كبروا يا صلاح وبقوا عايزين الستر. الدنيا لست يا احسان. يا ترى ايه اللي اخره؟ يمكن غير رايه وبكره يجي الست طوال. وايه الفايده؟ بكره هرجع وشكاري تاني بالبنطلون، يعني ولا هتشوفني بالفستان ولا بالكعب العالي. الجمعه الجايه بقى وعليكي خير. هو الموسم فيه كام جمعه يا نسمة؟ طب يلا بينا بقى احسن ابوك يستعوقنا ويزهق. يستعوقنا؟ انا عارفه انت عايزه ترجعي ليه. يا خساره الفطيره المشلتته اللي عملتها له. ناكلها احنا. رايحة وجاية وانا عايم على دمع عينيا وقلوب تمسحها بمناديلي. تعاليلي يا بطة تعاليلي، تعاليلي يا بطة تعاليلي، لو تعرف يا عمري ما تجيلي. انا هنا صيادك مستني معاك، انا هنا صيادك مستني معاك. اللي انت بقولك تعاليلي تعاليلي يا بطة تعاليلي. إن شفتك أفرح وأغني ومعايا وبرضه بعيد عني، وفي بعدك ما سألت عليا وفي قربك ولا بتبصيلي. تعاليلي يا بطة تعاليلي، تعاليلي يا بطة تعاليلي، لو تعرف يا عمري ما تجيلي. أنا هنا صياد مستني معاك، أنا هنا صياد مستني
مش كنا استنينا شوية؟ هعمل ايه دلوقتي؟ تسمعي سماح دلوقتي هيغني. نفسي اصدق انك بتحبني. ودي عايزه كلام. سيبك من الاونطه دي ورد عليا. قلبي بيقول لي انك بتخني وشفايفك البارده دي بتقول لي انك كذاب. لا دي بس مش ساقعه اللي هنا. ايه رايك في كاسين يدفونا؟ فين الازازه؟ كريمه ارجوكي بلاش خمره، انا ما بستحملهاش. بتخليك مش في وعيك وده اللي انا عايزاه. فين ازازه الويسكي؟ عندك هناك في الشنطه. يا حبيبي تعيش وتسلم. شرب مين ده؟ ده بتاع والدتي. لا يا شيخ، شايفني دقة عصافير ولا ايه؟ تبقى انت اول امبارح ما كنتش في العزبه لوحدك والست ميمي هاني ما كانتش بايته عند خالتها. كريمه ارجوكي، احنا جايين هنا نقضي ليله لطيفه مش جايين نتخانق. الليله اللطيفه دي هتقضيها لوحدك، انا نازله على مصر. كريمه ما تبقيش مجنونه امال. انا مجنونه صحيح، اللي اعرف واحد زيك كذاب غشاش كل ليله مع واحده شكل. كريمه اللي قلبك كريمه ابعد عني بقول لك، سيبني اتكلم. ربنا إذا بالك مش بينهم اتخانقوا مع بعض. ربنا وحده اللي يعلم القلوب جواها ايه، القلوب جواها ايه. يا وخيالك هو اللي بقيلي، وكفايه عليا انه يجيلي احكي له عليكي ويحكيلي. تعاليلي يا بطة تعاليلي، تعاليلي يا بطة تعاليلي، لو تعرفي عمري تحكيلي. انا هنا صيادك مستني معاك، انا هنا صيادك مستني معاك. كلمة ما اقولك تعاليلي تعاليلي يا بطة تعاليلي. برضه هتروحي له؟ ايوه. هتتأخري؟ لا، هديله الفطيرة واجي على طول. انا مش هنام قبل ما ترجعي. طيب. كل الستات خرس زيك ما بيتكلموش. اديني بوسة. مين؟ انا احسان يا دكتور ممدوح. احسان؟ دي صوتها حلو قوي قوي. انتي مش بتردي ليه؟ ها؟ انتي غايرة؟ عايزة تروحي انتي كمان؟ روحي 60 داهية.
صغيرة مشلتتة، عملتها لك بإيدي يا دكتور ممدوح. مالك يا دكتور، انت كنت نايم؟ نايم؟ أنا؟ أبدا أبدا، أنا كنت مستنيكي. أنا؟ طبعا. هو في حد غيرك؟ انت تعبان يا دكتور؟ بالعكس، أنا فرحان قوي اللي انت جيتي. صحيح؟ انت ما عندكيش فكرة أنا بقالي قد إيه مستنيكي. مستنيني؟ طب وانت تعرف منين ان انا جاي؟ منين؟ قلبي حاسس. انت نزلتيلي من السما. بتتكلم جد يا دكتور؟ طبعا بتكلم جد. انت ظاهر ما عندكيش فكرة انت قيمتك عندي قد ايه. انت بتقول ايه يا دكتور ممدوح؟ انا مش الدكتور ممدوح، انا الشاطر حسن، وانتي ست الحسن كمال. صحيح؟ يعني عرفت دلوقتي اني بنت حلال؟ هو انتي بنت حلال وبس؟ انتي بنت باشا، انتي بطة كولفير، مش هتطيري مني ابدا. امال ما كنتش واخد بالك مني قبل كده ليه؟ عشان كنت مغفل، كنت اعمى، لكن انا دلوقتي في الجنة عشان انتي جنبي. عيب يا دكتور ممدوح. عيب ليه؟ انا بحبك وانتي بتحبيني، كده ولا لا؟ كده. يبقى خلاص. لا يا دكتور ممدوح. لا ازاي؟ ما هو احنا مش متجوزين. مش متجوزين؟ بس كده نتجوز. صحيح يا دكتور ممدوح. طبعا صحيح. يعني هتطلبني من ابويا؟ ودي عايزة كلام. وبعدين معاكي بقى. ما هو ايه؟ الشبكة يعني. خدي يا روحي، خدي. انت في حاجة تغلى عليكي؟ مبسوطة؟ لازم تدوق الفطير عشان تعرف ان الشيكاري ابن الحلال ست بيت بصحيح. الست كفاية قوي، بيت ملوش لازمة دلوقتي. ممدوح.
مستنظرة ايه يا احسان؟ الدكتور ممدوح اتأخر، بقالي ساعتين مستنياه. اتاري اللي بديتكم ما ضربتش، لازم راحت عليه النومة. ما تروحي تصحيه. اعتبر ان انا اصطلحت. بعد ليلة امبارح ما اقدرش اخصمك ابدا. تصدقي ان انا مش فاكر حاجة بالمرة. اصلك كنت متقل عيار حبتين. فعلا، وعلشان كده ما صحيتش لما ضرب المنبه. سلامة ودانك، احنا نمنا لما ضرب المنبه. في يوم من الايام انا هحلف على الخمرة دي بتبهدلني بشكل غريب خالص. عالج نفسك يا دكتور. انما انا اللي مجنني حكاية الخاتم اللي مش لاقيه ابدا. انت متأكد انك كنت لابس الخاتم امبارح بعد ما خرجت من البيت؟ طبعا ده هدية من والدتي واستحيل اقلعه من صباعي. يمكن يكون وقع في العربية. دلوقتي هنشوف. يلا. ده كل موسم ما بيفوتش جمعة ما يجيش فيها. يا ترى ايه اللي ما خلاهوش يجي الجمعتين اللي فاتوا؟ دلوقتي لما صلاح يرجع من مصر هيقول لنا. القطر وصل اهو، اقعدي نستناه، انا قلت له جينا هنا. انا خايفة يكون ممدوح جراله حاجة. برضه قلبك عليه بعد اللي حصل؟ الذنب ذنبي يا نسمة، وانت منين كنت تعرفي انه سكران؟ منين هتعرفي انه ما قصدش اللي بيقوله؟ مهما قلت يا نسمة الغلطة غلطتي. المهم دلوقتي ازاي اخليه يفتكر؟ الخاتم معاكي، والبني ادم ما يخلعش خاتم من ايده غصب عنه. افرض انه صدقني وقبل يتجوزني، يبقى هيعمل كده غصب عنه عشان يسترني بس. ايوه الست دلوقتي اهم من اي حاجه تانية يا احسان. احسان، خير يا صلاح؟ يا ريته خير. الدكتور ممدوح سافر. سافر؟ ايوه سافر بلد بره. والدته هي اللي قالت لي. ما قالتلكش هيرجع امتى؟ مش قبل شهرين. ما تاكلي يا احسان؟ خلاص شبعت يابا. ده انت ما كلتيش لقمتين على بعض. مش قادرة يابا، نفسي غمى علي. ما تقوليش الكلام ده، امال فرفشي فرفشي. النهارده في قطر المغربية هيوصل ولد عمك حمدان. عارفة يابا. هتقوليها من غير نفس. عايزني اقولها ازاي؟ والله يا بنتي انا ما عاوز حاجة من الدنيا الا اشوفك متجوزة وعيالك مالية علي الدار. ساعتها موت مطمن. حمدان بكرة تحبيه، ده ولد عمك وجدع زين. مين في بلدنا ما يتمناش يعطي بنته الحمدان؟ كل البلد تخافه وتحترمه. عارفة يابا عارفة. أنا نفسي أشوفك النهاردة في فستانك الجديد اللي ما شفتوش عليك غير مرة واحدة بس. النهاردة المغربية عاوز أشوفك عروسي. امال فين احسان؟ هي مش عارفه اني جاي؟ دي هي اللي قرت لنا مكتوبك. الدنيا اتمست قوي. هي لها عادة تتوخر كده؟ ابدا، دايما من العشاء في الدار. صلاح خير يا ولدي؟ دورت عليها في كل حته، على الطريق، في الاستراحه، حدا البركه، ما عطرتلهاش على قطر. وبعدين؟ انا مش مطمن، قلبي هيقول لي حصل لها حاجه. احنا هنضيع الوقت في الكلام، ما يلا بينا ندور عليها. مفيش غير كده، ندور عليها في الغابه. صلاح لم الشكريه يا ولدي وحصلونا بالفوانيس. قرب يا سيد. عبده. صلاح. ايوه يا عم ابراهيم.
السكرية موجودين والفوانيس جاهزة. تعال معايا يا صلاح انت وسيد، وانتوا دوروا مقبل ونتقابل عند مرسى لبد البحرية. يا حسين، حسين، خير ما عطونالهاش على قطر. وبعدين يا عمي؟ ما فاضلش غير اللبد. دور انتوا في اللبد البحرية من 6 وطالع. قدامي يا صلاح على مرسى اللبدة نمرة 1. خليك انت على البر يا صلاح ونور لنا بالفانوس، وانت يا سيد حط فانوسك وانزل دزني. دز يا سيد. دز على هناك يا سيد. يا صلاح. ايوه يا عم ابراهيم. طير على البندر ناد من الدكتور وحصلنا على الدار. مين اللي هتك عرضنا؟ انطقي، الدكتور قال لنا على كل حاجة. عم تبكي ليه يا عمي؟ الدموع ما تغسل شعار. مين اللي خلى ابوك عينيه في الارض؟ انطق يا زانية، مين اللي هتك عرضنا؟ هتقولي مين ولا؟ كف يدك يا حمدان. صعبت عليك، امال عم تموتها ازاي؟ الموت اهون من اللي هتعمله ده. هي خلاص كتبت مصيرها بيدها. طول ما شريكها حي وشنا في التراب. العار عار يا حمدان. هي بنتي وانا ابوها، سيبنا اكلمها لوحدنا. ان طلع الفجر ولا قالتش هو مين، عارها يندفن معاها. بان يا حسان. مش هتقولي مين؟ قلت يابا، محكوم بيه عليا هيتغير. يعني بتحميه؟ لا يابا، انا بحميك انت. مش عايزه ايدك الطاهره يبقى عليها دم بنتك ودم. قالت لك على صبور، يعني صبرنا على العار اللي لبطولها. المكتوب عليها يصير. العار ما يغسلوش الا الذنب. انت طول عمرك راجل يا عمي.
ليه عملت كده؟ ما يخلصنيش ينقال على عم ابراهيم انه قاتل بنته. عادل هم ابويا، عارفه كلكم مستعرين مني. ما انتش عارفه، ربنا وحده يعلم القلوب فيها ايه. خدي الورقه دي، عنوان اللي لازم تقصديهم. مستنيه ايه؟ اهربي، روحي على مصر، الخلق فيها كتير تضيع في وسطيهم. ايه اللي يثبت لي انك بتقولي الحقيقه؟ ليه ما تكونيش سرقاه؟ ازاي تقولي كده يا هاني؟ ده هو اللي اداهولي. بلاش سرقاه، يمكن لقيتيه مرمي في اي حته. ما حصلش، انا ما اعرفش اكذب. ما تعرفيش تكذبي، لكن تعرفي تفرطي في شرفك. كانت غلطه. عايزه تقولي غلطه ممدوح ابني، اظن اغتصبك بالقوه. هددك يمكن. لا، الغلطه غلطتي، لكن ده ما يمنعش ان ابنك اداني الخاتم ده ووعدني بالجواز. كده مره واحده؟ لو كنت اجوزه لكل واحده تستلطفه ما كانش البيت ده يسعكم. انت دلوقتي عايزه ايه؟ تستريني، ربنا يسترك. فهمت. ايه ده؟ فلوس، تمن الخاتم. الخاتم؟ دلوقتي بس عرفت انه له تمن، انا اللي دفعته. امال انت جايه هنا عشان ايه؟ عشان ابنكم ما يترباش يتيم. ابننا؟ ليه ما يكونش ابن اي واحد؟ ربنا يسامحك يا ست هانم، ارجوكي تصدقيني، انا بعد اللي حصل ماليش في الدنيا حد غيرك. وانا ماليش في الدنيا غير ابني ممدوح. انا فاهماكي كويس، ما تفكريش في حاجه مستحيل تحصل. الفلوس قدامك اهي، ده كل اللي اقدر اعمله. طيب اديني الخاتم من فضلك. قلت لك الفلوس قدامك. حسن، حسن، وصلها لبعض. اتفضل. ايه الاخبار؟ طمني يا دكتور عبد الرحمن. والله يا عنايات هانم، الاخبار مش ولا بد. يعني خلاص ممدوح اتحجز في اوروبا؟ لا هو ولا زملاته ممكن يرجعوا الا لما تنتهي الحرب، ولا عن طريق البحر. بكل اسف يا عنايات هانم، السكك كلها مقفوله، ومحدش يعرف امتى تنتهي الحرب، ويمكن اموت من غير ما اشوف. ايه الافكار السوداء دي يا هانم؟ ممدوح بخير وبكره يرجع لك بالسلامه. التفتي انت لصحتك، ضغط الدم اللي عندك مش لازم يرتفع ابدا. استأذن انا بقى. لسه بدري يا دكتور. والله لازم امر على المستشفى. بدي اسألك سؤال، مين البنت اللي خرجت من هنا؟ انا ما شفتهاش عندكم قبل كده. بنت مسكينة اخذت اللي في الاسم وخرجت.
ده مش كتير عليك يا عناية هانم، بيتكم دايما مشهور بالكرم والجود. تصبحي على خير. وانت بخير يا دكتور. اقف يا اسطى. حاسه باي تعب يا شفا؟ ابدا يا دكتور، اتبحبح. تقدر كمان تاخد لك 3 4 ترطال. لا كفايه كده. ما تخافش، اطمن عليا يا دكتور، انا دمي ما يروحش هدر. بعد ساعه تدوها ابره سوليكانفر. حاضر. وهبعت لكم بقيه التعليمات دلوقتي. مساء الخير يا دكتور. مساء الخير يا ست عطيات. اسمها ايه؟ هي مين؟ المريضة اللي شرفت مع حضرتك. معرفش. امال هناخد البيانات دي منين؟ اسمها، بنت مين، جايه منين؟ ما تسالينيش لان بالاختصار معرفش عنها حاجه ابدا. يعني حضرتك لمتها من الشارع؟ هو كده الشوارع يا ما بتحدف. فعلا. انت مثلا يا ست عطيات، انا ايه يا دكتور؟ اللي يسمعك بتقولي كده يمكن يغلط في الحكم عليكي، مع اني متاكد انك فاهمه الدنيا كويس وبتقولي كده من غير قصد سيء. ايوه، لكن كل مريض هنا لازم يبقى له بطاقه. ومن غير بطاقه نسيبه يموت؟ لا ما يمنعش، لكن دي الاصول. معلش، النواب يخلي البطاقه بيضه كده زي قلبك. لكن دي مسؤوليه يا دكتور. خليها على مسؤوليتي انا. هات البطاقه. ادي امضتي، اتفضلي. والخانات دي كلها اسيبها فاضيه؟ ان كان ولا بد تمليها اكتبي فيها كلها حاله انسانيه. عزيزة. ايوه يا شيخ. الحقي نمرة 2 في البريم. مال؟ اديله حقنة تقوى قلب. ليه جات له كريزة ثاني؟ لا، جات له الفاتورة. يخرب عليك. اعمل ايه؟ دم خفيف، شربات يا ناس. صباح الخير. صباح الخير يا شيخ. الله، انت عرفت اسمي؟ ازاي الحال النهارده؟ احمد. النبض عال، نقيس الحرارة بقى. على فكرة كتر خيرك يا شيخ. على ايه؟ عرفت انك اتبرعتيلي. شوية الدم دول ما تكبريش الحكاية. اقفلي بقك، شاطرة. تعرفي الدكتور حلمي بيقول عليا ايه؟ ورش الدم. اللي ما عندوش دم يجي عندي انا. ما تضحكيش من فضلك، انا بتكلم جد. اصل اختك ما تحرمش نفسها من حاجة ابدا. زلابية، مفتقة، لقمة القاضي، بسبوسة، كل الحاجات الحلوة اللي تخلي الدم زي الشربات. ما تضحكيش، انا بتكلم جد. كل الدكاترة مستغربين، خصوصا الدكتور فش. ايوه فش. انا اصلي مسميه الدكاتره باسامي العمليات اللي بيعملوها عندنا. خد يا ست عندك الدكتور ابراهيم طحال، الدكتور مصطفى فش، الدكتور عبد القادر كلاوي، الدكتور حلم عيون، وكلهم كوم، والدكتور حلم كوم. ده دكتور العينين، عينيه قتلاني، واخته كلها نظر. ما تضحكيش، انا بتكلم جد. وريني. عال الحراره عال والحمد لله. انا هكتب في التقرير الحراره 37 و3 ابتسامات. ما تشيلش هم، من هنا ورايح هتبتسم للدنيا على طول. ما تضحكيش، انا بتكلم جد. كل اللي خدوا من دمي عاشوا في التبات والنبات وما بطلوش ضحك بعد كده ابدا. يا ما نفسي قد شويه للرئيسه عطيات. وشها ما يضحكش للرغيف السخن. تعرف انا مسميها ايه؟ مكشره هانم. هي لسه ما فاتتش عليكي؟ لا. ما تخافيش، دلوقتي هتطب عليكي زي الحمى الاسبانيوليه. يا سلام عليها لما تخش كده وتقول لك اهي دي طبقه الرئيسه. صباح الخير يا ست عطيات. اتفضلي شوفي شغلك. حاضر. عال انا شايفه الحاله الانسانيه ابتدت تتحسن. يعني تقدري تتكلمي النهارده مش كده؟ ايوه. اسمك ايه؟ ايه مش عارفه اسمك؟ امل. امال ايه؟ امل محمد. عنوانك ايه؟ ساكنه فين؟ مالكيش اهل؟ مالكيش بيت؟ دكتور عبد الرحمن، الحق يا دكتور عبد الرحمن،
نمرة 18. مالها؟ عندها حرارة؟ لا، عندها عطيات. يعني ما خدتش منك حق ولا باطل؟ انت فاهمه نفسك فين هنا؟ احنا في مستشفى مش في ملجأ. تعرفي مستشفى يعني ايه يا ست عطيات؟ يعني اللي يرحم الناس ربنا يرحمه. اتفضلي انت دلوقتي. عال عال عال، انا شايف الحالة اتحسنت قوي. كتر خيرك يا دكتور. على ايه؟ على المعروف اللي عملته فيا، من غير ما تسألني سؤال واحد، من غير حتى ما تعرف أنا مين. يا بنتي انا ما عملتش غير الواجب. تعرفي الدكاترة شعارهم ايه؟ ما تقوليش انت مين وقول لي علتك ايه. يا ترى في شعار تاني يقولك تلم واحدة من الشارع وتحطها في أوضة زي دي؟ اذا كان لابد تعرفي، انا عملت كده لسبب، مسألة شخصية، سر ما اقدرش اقولك عليه دلوقتي. سر؟ ايوه، لكن اوعدك هتعرفيه في الوقت المناسب يا امال. ما تصدقش البطاقة يا دكتور، أنا ما اسميش أمال. ده ما يمنعش انه اسم ظريف زيك تمام. أنا ما استحقش المعاملة الطيبة دي، يا ريتك سبتني أموت. من يوم ما جيتي هنا وانا بتمنى شيء واحد، انك تعيطي. الدموع هتريح قلبك. أنا غلطت يا دكتور، جبت العار لأهلي. ومين فينا المعصوم يا بنتي؟ حبيته ليه بس؟ حبيته ليه؟ غلطتك مش في كونك حبيتيه، غلطتك كونك ما عرفتيش ازاي تحبيه. الخطيئة شر، ده صحيح، لكن أشر منها إننا نقفل عينينا ونسد ودنا وما نعرفش سببها إيه. يا بنتي أنت لسه صغيرة، وفي إيدك الغلطة اللي ارتكبتيها دي تكون تجربة تخليك تعرفي الحياة أكتر. الحياة دايما مش جميلة، وكمان ما هياش بشعة زي ما بنتصورها. فيها حاجات كتير تخلي الواحد يعيش علشانها. مثلا البيبي اللي جاي عايزاه ايه؟ ولد ولا بنت؟ ما اعرفش يا دكتور، ما اعرفش حتى اذا كنت هحبه او اكرهه. تكرهيه؟ شدي حيلك انت وخليه يشرب، وبعدين هتعرفي اذا كنت هتحبيه ولا تكرهيه. هي آخر مرة أكلت فيها كانت الساعة كام؟ ما تخافيش يا بنتي، أنا عارفة كل حاجة، فاضل ربع ساعة. يا حبيبتي اوعي تكوني عملتيها يا ليلى. قولي لي يا دادا، مش اسم ليلى حلو والنبي؟ قوي قوي يا بنتي، ربنا يخليها لك ويرجع أبوها بالسلامة. عرفت دلوقتي كنت بتحب بنتك ولا لا؟ دكتور عبد الرحمن، ازيك يا امال؟ الحمد لله يا دكتور. خد يا دادا. انا شايف الابتسامة منورة وشك. الابتسامة دي تبقى ليلى يا دكتور. صحيح، الجنة تحت اقدام الامهات، بس مش الامهات اللي زيي. وبعدين بقى الحكاية دي اتكلمنا فيها كتير، وانا شايف من الافضل انك تنسي الماضي خالص وما تفكريش بس الا في المستقبل. مستقبل مين؟ مستقبلي انا ولا مستقبل بنتي؟ مستقبلكم انتوا الاتنين. ام عايشة باسم غير اسمها، وبنت عايشة من غير اسم. البنت دي لها اب هيرجع في يوم من الايام وهيعرف واجبه. يا دكتور انا حكيت لك حكايتي وفاهم ظروفي كويس، ما افتكرش. فاهم يا بنتي، فاهم، وعلشان كده فكرت في طريقة تحل الاشكال ده كله وتسعدنا انا كمان. تساعدك؟ ايوه. ايه رأيك اذا سمحت؟ طبعا انا اتبنى ليلى. انا عايش في الدنيا لوحدي، لو يبقى لي بنت تبقى الحياة اجمل في عينيا. اذا حبيتي تعيش معاكي باسمي مش هحرمك منها، ما تخافيش. الشيء الوحيد اللي خايفة منه اني مش هقدر ارد لك معروفك.
ده ما اسموش معروف لاني قبضت تمنه. قبضت تمنه؟ ايوه، عملة صعبة اسمها السعادة. تفتكر في حاجة اسمها سعادة في الدنيا دي؟ والله يا بنتي السعادة دي كلمة كبيرة محيرة الناس كلها. كل اللي اعرفه عنها اني شفت صورة منها دلوقتي وانت شايلة بنتك. مش قادرة اتصور لو ما كنتش قابلتك كنت هعمل ايه. احنا مش اتفقنا نبطل الكلمة دي؟ انا عملت ايه فهميني؟ عملت ايه؟ كفاية المدة اللي قضيتها في المستشفى، كفاية البيت ده اللي سترتني فيه. اولا المدة اللي مضيتيها في المستشفى ما كانتش لله. من يوم ما استرديت صحتك ليوم ولادتك وانت كنت بتساعد الممرضات وبتخدمي العيانين. والبيت سبق قلتلك ان البيت ده بيتي وبقاله سنين فاضي. ايوه يا دكتور، بس انا لازم ادور على شغل، ما اقدرش اعيش على طول كده. ضروري، وانا فعلا لقيت لك شغلة بس متعبة شوية. صحيح يا دكتور؟ انت سألتيني دلوقتي اذا كانت السعادة موجودة. ايه رأيك في شغلة تتعب جسمك وتسعد قلبك؟ ايه رأيك تكوني ممرضة؟ ممرضة؟ ايوه، اللي اتألم زيك من السهل عليه يحس آلام الناس. والمثل قدامك يا بنتي. انا من سنين كنت عايش في البيت ده مع الست بتاعتي، وكنا منتظرين مولود يملى علينا البيت. يوم ما خرجت للمستشفى علشان تولد ما رجعتش لا هي ولا المولود. كانت الصدمة شديدة عليا، اسودت الدنيا في وشي واليأس ملأ قلبي. حاولت أشغل نفسي علشان أنسى، اديت كل وقتي للمحتاجين والمساكين والمرضى اللي بين ايديا. وفجأة اكتشفت طريق السعادة. تعرف ازاي؟ في ابتسامة كل محتاج، كل مريض كنت بخفف عنه الألم. وانت كمان يا أمال في إمكانك توصلي للسعادة عن طريق إسعاد الغير. فكري يا بنت كويس في كل اللي قلته لك واطمني، هتلاقيني دايما جنبك. مفاجأة. ده يوم ما اعلنوا الهدنة ما انبسطتش قد النهارده. ضروري حاجي ونتعشى سوا كمان. ايه من بكرة؟ ازاي انت مش هتستريح شوية؟ طيب يا سيدي اهلا وسهلا. لا مش هنسى. مع السلامة. تحب اقرا لك التقارير يا دكتور؟ احب توريني عرض كتافك. فهميني انت ايه ما بتتعبيش؟ مع حضرتك السبب. انا؟ ايوه عشان رقتني. قولي لي يا ابله ازاي ليلى؟ والله يا دكتور اليومين دول مخستكه شويه، اصلها بتتشقى كتير قوي. عال انا احب الاولاد الاسئيه. ما تنسيش تبصيها لي. مش هنسى. مستنيه ايه؟ التقارير. يا ست التقارير اعرف اقراها لوحدي. يلا اتفضلي، ورديتك خلصت من زمان. روحي على بيتك وشوفي بنتك واستريحي كويس، لان قدامك عمليه مهمه ولازم تصحي الصبح بدري. مع السلامه. الله يسلمك. ليلى ليلى عامله نفسها نايمه. الله
ليلى؟ بسم الله الرحمن الرحيم، كانت نايمه هنا يا ستي. لا كون راحت على البلكونه. بلكونه؟ ليلى يا ليلى، ليلى أنا مش هنا. اخص عليك يا كده تخدي ماما. خدتي خطبة كبيرة خالص. تعالي يا حبيبتي يا جبوت. كاك يا روح قلبي. البنت دافية يا دادا. دي من المحابره والشقاوه يا ستي. تصبح على خير يا دادا. وانت من اهله يا حبيبتي. احكي لي حدوته الأول يا ماما. طيب يا روحي هحكي لك حدوته. كان في مرة واحد سلطان، والسلطان ده كان عنده كل حاجة، وكان اسمه سعيد، لكن هو مش سعيد. ليه يا ماما؟ مش كان بيلعب مع السلطانيات التانيين؟ الظاهر كده. وبعدين قالوا له عشان يبقى سعيد لازم يلبس قميص واحد سعيد. وبعدين قعدوا يدوروا من هنا لهنا عشان يلاقوا واحد سعيد أبدا. فين وفين لقوا واحد راعي غنم عجوز وقاعد بيغني. قالوا له يا راجل انت مبسوط؟ قال لهم انا مبسوط وسعيد 24 قيراط. قالوا له طب فين قميصك؟ بص التقوه ما عندوش قميص. خلاص توته فرغت الحدوته. أمال ليه كان مبسوط يا ماما؟ عشان كان عنده ناس يحبهم وهم كمان يحبوه. وأنا كمان بحبك وبحب الدكتور عبد الرحمن. قولي لي كمان حدوته. لا يا حبيبتي انت لازم تنامي دلوقتي لحسن انا خايفه تصبحي عيانه. حاضر يا ماما. انت بتحبيني قوي يا ماما؟ قوي يا روح قلبي. نامي يا روحي. بنت سورياني. شوفها خدي محلها. كنت عايزك تلاقيني جنبك في العملية زي زمان، كانت تبقى مفاجأة لطيفة لولا اللي حصل من الممرضة. هي بالها قد ايه في المستشفى؟ حوالي 5 سنين، مش فاكر بالظبط. ده اللي يشوفها النهارده يقول عليها غشيمة قوي، أول مرة تحضر فيها عملية. طيب ايه رأيك انها من أكفأ الممرضات اللي موجودين عندنا؟ يمكن، إنما أنا محلك ما أعملهاش. بالنسبة لماضيها هنا في المستشفى أنا أعذرها. أنت عارف الستات أي حاجة بتحصل في حياتهم الخاصة بتأثر على أعصابهم. هي اسمها إيه؟ أمال. أنا شايفك مهتم بيها أوي. أمال؟ أنا متهيألي شفتها قبل كده. هنا في المستشفى مش ممكن. ما أظنش، إنما العينين والنظرة أنا فاكرهم كويس. ما أنت مشهور جراح وخبير في العينين والنظرة. يا ترى تصدق لو أقول لك إن ممدوح زمان اتغير؟ ما صدقش ليه؟ الحرب علمتني كتير قوي. لا مؤاخذة. تعالي يا أمال تعالي، دي فرصة كويسة علشان أعرفكم ببعض. الدكتور ممدوح سامي. أمال. تشرفنا. الشرف لنا يا دكتور. احنا مش اتقابلنا قبل كده؟ ما افتكرش. يبقى أنا غلطان. يمكن. عن إذنكم. اتفضل يا دكتور ممدوح. ليه ما قلتلوش على الحقيقة؟ الحقيقة؟ أيوة، ليه ما قلتلوش إنك عارفاه؟ اديك شفت بنفسك، ده مش فاكرني. كلمة منك كانت تساعده على إنه يفتكرك. وافرض إنه افتكر إحسان الشكاري بتاع زمان، أقول له الباقي إزاي؟ أنا شايف إنه مادام رجع كل شيء ممكن يتصلح. مفيش حاجة هتتصلح،
انا اهون عليا اموت وما صرحوش بالحقيقه. ده ناسي كل حاجه. امال ناويه تعملي ايه؟ انا كنت جاي اطلب منك تنقلني مستشفى تاني. يعني عايزه تهربي من ماضيكي ولا من حبك؟ حبي انتهى ومات من زمان. لا يا امال، ما تخدعيش نفسك يا بنتي. انت اتخلقتي علشان تحبي مش علشان تكرهي. ومع الاسف حبيت انسان مستهتر بيبص لكل واحده على انها ليله وتعدي. لو كنت بتفكري في بنتك ما كنتش تقول الكلام ده. يعني عايزني ادوس على كرامتي عشان خاطر بنتي؟ عايزني اركع تحت رجليه واقول له على حكايه هو ناسيها؟ وافرض اني عملت كده، ازاي اثبت له ان ليلى بنته؟ ايه اللي يضمن لي انه يصدقني؟ ايه اللي يضمن لي انه مش هيسمعني كلمه من اللي قالتهم لي امه؟ لا يا امال، مش ده اللي انا عاوزك تعمليه. امال ايه اللي اقدر اعمله؟ قبل كل شيء لازم تصفحي وتغفري وتبعدي عن نفسك اليأس والحقد. ايد الحب تشفي يا امال، لكن ايد الحقد تجرح وتموت. حتى الخطيئة ممكن الحب يمحيها. فكري كويس ازاي تسامح والحب تسترد سعادتك وتكسبي رضا اهلك وتضمني مستقبل بنتك. الو، ايوه عندي. مالها ليلى؟ طيب هي جايه حالا دلوقتي. في ايه يا دكتور؟ ليلى رجعت من المدرسه دافيه شويه. روحي انت يا امل. كم يا ستي؟ 40 وخطين. لازم خدت برد. لا يا دادا، ليلى اكيد عندها دفتريا. ليلى وبعدين البنت زورها مسدود ولونها بيزرق. ما عندناش قسطره. منين يا ستي؟ طب اديني خرطوم الحقن بسرعه. هتعملي بيه ايه؟ هشفط المخاط من زورها عشان تقدر تتنفس. بعدين تتعدي منها يا بنتي. معلش ما اقدرش استنى على البنت زياده من كده. افتحي بقك ليلى، افتحي بقك يا حبيبتي. ليلى عن إذنك. افتحي بقك يا حبيبتي. هي الدفتري ما كانش ممكن يتعمل للبنت أكتر من اللي أنت عملتيه. دلوقتي نديها حقنة تستريح. الإبر مغلية. انت كمان لازم اديكي حقنه لانك اكيد اخدتي عدوى. ما تخافيش يا حبيبتي. ايوه بنت الوز عوام. دلوقتي ما فيش خوف على الام كمان. كتر خيرك، انت كلفت خاطرك زيادة عن اللزوم. الحمد لله.
نفسها كويس دلوقتي. متأسف اللي اتأخرت شوية. أصل الدكتور عبد الرحمن لما اتصل بيا علشان أجي ما كنتش موجود في البيت. حصل خير. على العموم أنا أشكر الظروف اللي خلتني أجي علشان أنتهزها فرصة أطلب منك إنك تسامحيني. أسامحك على إيه؟ على إني أسأت الظن بيكي، ولو إن بعد اللي سمعته وعرفته عنك في المستشفى أفتكر من الصعب إنك تسامحيني. أنا اتعودت أسامح من زمان. فعلا أنا شايف كده، خصوصا بعد ما عرفت سر ارتباكك في العملية. عرفت؟ أيوه، كان فكرك مشغول على ليلى. هي بنتك اسمها ليلى مش كده؟ أيوه. إذا قدرتوا تجيبوا الدواء ده الليلة دي يكون أحسن. على كل حال مفيش خوف. اتفضلي. متشكرة يا دكتور. أنا ما عملتش حاجة، جيت وشفت أم بتضحي بحياتها علشان بنتها. مش غريب، دي بنتي وماليش في الدنيا غيرها. إذا كان ما عندكيش مانع تقدري تعتبرين من هنا ورايح أكتر من زميل، صديق كمان. وإذا سمحتي حابة أجي أطمن على ليلى من وقت للتاني. متشكرة يا دكتور ممدوح. صباحي على خير. انا طلبت الانسه امال مرتين، انت ما بلغتهاش ان عاوزها ولا ايه؟ جاية حالا يا دكتور. تعالي يا امال. أفندم. انا ما شفتكيش طول النهار، الاخبار ايه؟ ليلى بقت عالية يا دكتور. وام ليلى وابو ليلى ايه اخبارهم؟ لسه أغرب. انا ما بسألكيش عن ذاكرته، اللي يهمني حرارة المريض. من جهة ليلى ما بيقدرش يفوت يوم من غير ما يشوفها. ومن جهة ام ليلى بيوفر عليها أجرة الترماي، بيوصلني كل يوم لغاية البيت من غير ولا كلمة. في سؤال حاسة إنه عايز يقوله لي وقلبه مش مطوعه. سؤال؟ أيوه، عايز يسألني أبو ليلى يبقى مين. عال يبقى في تحسن كبير جدا، حرارته بقت أكتر من 40. ده مين المريض الغلبان ده؟ ده المريض نمرة 1، قصدي اللي في الأوضة نمرة 1. توصل درجة حرارته 40 تبقى حالته اتحسنت؟ ما هو كان مفقود الأمل منه. مفيش خوف، طول ما أمل بتشرف على حالته. هي أمال هتعمل المعجزات؟ وأكتر من المعجزات. دي خلت الدكاترة هنا نفسهم يبقوا عيانين. مش ناوية تروحي ولا إيه؟ مفيش لزوم يا دكتور تتعب نفسك، ليلى خلاص بكرة هتروح المدرسة. أنا رايح لليلى بصفتي صديق مش دكتور، أرجوكي ما تتدخليش بيني وبينها. أيوة، مالكيش دعوة بيهم. طب دقيقة واحدة أسلم النبطشية وأحصلك عند العربية. اتفضلي. قول يا دكتور عبد الرحمن، تعرف إيه عن أمال؟ أمال الممرضة ولا أمال الإنسانة؟ الممرضة عرفتها. والله كل اللي أعرفه عن أمال الإنسانة يتلخص في كلمتين: بنت حلال. بنت حلال؟ هي فعلا بنت حلال. عينيها فيهم سر محيرني. لما بتبص لي ما بعرفش إذا كانت بتشجعني ولا بتلومني. تلومك على إيه؟ معرفش، هو ده اللغز اللي محيرني. شعور غريب ملك عليا كل إحساساتي. للدرجة دي؟ زي ما بقولك. تبقى المسألة في منتهى البساطة. الشيء اللي محيرك اسألها عنه. بأي صفة؟ بصفتك. بصفتك صديق ليلى. طبعا يا أخي الصداقة لها حقوق. تفتكر إنها ما تزعلش؟ تزعل؟ تبقى لسه ما تعرفش يا أمال. على فكرة زمانها مستنياك في الأوتومبيل بتاعتها عشان توصلها البيت. أيوة صحيح. تصبح على خير يا دكتور. مع السلامة.
امال، احنا نعرف بعض من قد ايه؟ عايز نحسبها لك باليوم ولا بالسنة؟ انا بتكلم جد. وانا كمان. فهمت قصدك تقولي ايه. ده نفس شعوري. انا كمان متهيالي بعد المدة البسيطة اللي قضيناها سوا اننا نعرف بعض من سنين. مش هي دي الحقيقة؟ فعلا هي دي الحقيقة. اقدر اسألك سؤال من غير ما تعتبريه فضول مني؟ اتفضل. انت مين؟ انا مين؟ امال امبارح وامال النهاردة وامال بكرة. بتهربي من سؤالي. تحب اقولك انت مين؟ قول. انت قلبي فيه حنان وعينين فيها دموع. معرفش ليه حاسس انك بكيتي كتير. عرفت منين؟ مفيش عينين تقدر تبتسم الابتسامة الجميلة دي ما تكونش عيطت. يا ترى ليلى هتكون لسه صاحية؟ ليلى مش ممكن تنام قبل ما تقولي تصبحي على خير. انت عارفة انا بحبها قد ايه؟ قد ايه؟ اليوم اللي يفوت عليا فيه ما كنتش شفتها متهيألي ان في حاجة تايهة مني. هي كمان بتحبك. قد ايه؟ قد البحر. دايما تقولي كده وده اللي بيخوفني. خايفة من ايه؟ ليلى ملهاش حد في الدنيا غيري، مش سهل عليها تتعلق بأي إنسان ويتهيأ لها إنه أبوها. وفيها إيه لا تعتبرني زي أبوها؟ الظهر وصلنا. اهلا دكتور ممدوح. ليلى، ليلى، اهلا حبيبتي، اهلا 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 اهلا. دقنك بتشوكني. دقني بتشوكك؟ لا سيبك من الحكايه دي، قولي لي بقى انت اتعلمتي ايه النهارده في المدرسه؟ توينكل ليتل ستار. الله، وايه كمان؟ والقبل حكيت لنا حكايه. حكايه ايه؟ سندباد البحري. ايه حلوه الحكايه دي؟ ايوه، عارف السندباد البحري بقى مين؟ بابا. بابا؟ ايوه، عشان مسافر مش بشوفه. يلا يا ليلى، انت بكره لازم تصحي. لا يا ماما، كمان شويه. البنات الحلوين يقولوا ايه؟ حاضر. برافو يا ليلى. تصبحي على خير يا حبيبتي. تصبح على خير يا ممدوح. برضو ممدوح؟ يا دكتور ممدوح. ايه مش هتبوسيني هنا بقى؟ كاك كاك كاك. كاك؟ البطة بتقول كده، يعني بحبك قوي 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 قوي. البطة؟ يلا يا ليلى، يلا. تصبحي على خير يا ليلى. فين البطة يا ماما؟ ايه يا حبيبتي. كاك كاك كاك. تصبحي على خير. في حاجة يا دكتور؟ قولي لي، انت بطة كيشة ولا حرة؟ اتكلمي يا احسان. ايوه انت احسان الشكاري. من يوم العملية وانا بقول لنفسي شفتها فين قبل كده، اعرفها منين، يا ترى دي تبقى مين؟ اتاريكي احسان الشكاري. شفتي بقى الظروف العجيبة؟ انت كمان كنت ناسياني. لا، انا ما كنتش ناسي. يعني فاكرة ايام زمان؟ فاكرة الغابة واللبدة والبط؟ ما نسيتش حاجة. امال ليه ما قلتليش؟ ليه ما حاولتيش تفكريني؟ ما كانش فيه فرصة، قلت اسيبك تفتكر لوحدك. ان جيتي للحق احنا اتقابلنا في ظروف مش قد كده. المهم احكي لي، ايه اللي عمل فيكي كده؟ ايه اللي خلاكي جيتي مصر واشتغلتي ممرضة؟ ما قلتليش حاجة يعني. مهما اقولك مش هتصدق. قد كده اتألمتي؟
فوق ما تتصور. لكن ايه اللي خلاك غيرت اسمك؟ أبدا، أنا اسمي الحقيقي أمال. إحسان كان الشكاري وبس، والشكاري سبته من سنين في الغابة. بقالك كتير في مصر؟ من يوم ما اتجوزت. وفين جوزك امال؟ افترقت عنه. كنت بتحبيه؟ أيوه. كنت عايشة سعيدة معاه؟ ملحقتش أعرف، كنت ساذجة مش فاهمة الدنيا. معرفش ازاي في لحظة تهيألي انه بيحبني، ولما فتحت عينيا لقيته خرج من حياتي وسابني قدام الحقيقة المرة. ما اقدرش اوصف لك قد ايه الصدمة كانت شديدة عليا، ولو تعرف كان ايه رأيي فيه. بعد كده حاولت انساه زي ما انساني، ودورت على شغل عشان اعيش منه انا وبنتي، فاشتغلت ممرضة. ادي حكايتي كلها زي ما انت شايف، ما فيهاش حاجة جديدة. فعلا دي حكاية كل إنسان تجيله السعادة لحد عنده ويدور لها ظهره. اسمتك إنك تحبي إنسان ما يستحقش حبك. تصدق إنه هو نفسه قال لي الكلام ده؟ ده ما يمنعش إنه سبب لك التعاسة، وإنه حرم نفسه من قلب زي قلبك ومن بنت زي ليلى. ما تلوموش يا دكتور، أنا سامحته. اتعلمت ما لومش حد، كل ما في الأمر أنا برسي لحاله. أنا كمان كنت صورة منه. صورة منه؟ أيوه. ما تغركيش المظاهر، ما يغركيش ممدوح اللي واقف جنبك دلوقتي. انت ما عرفتيش ممدوح زمان، كنت مستهتر عايش من غير مثل أعلى. مهنتي بالنسبة لي كانت وسيلة للشهرة والمال، كانت السعادة في نظري مجرد لذة، والحب ليلة وتعدي. كانت الحياة طريق ملوش هدف، والعمر رحلة ملهاش غاية. ودلوقتي زي ما قلتلك بحاول أفهم الدنيا. وإيه اللي غيرك؟ الحرب. كنا 10 دكاترة مجندين في مستشفى واحد، وبالرغم من كده ما كناش بنلاحق على المصابين. كان يجونا بالميات، احنا بنعمل العملية الواحد نشوف التاني بيموت قدام عينينا قبل ما نقدر نسعفه. القرب من الموت تعلمني معنى الحياة. فهمت ان الانسان اللي يعيش لنفسه بيعيش لوحده، وان اللي يعيش لوحده عمره ما يعرف معنى السعادة. معرفش ليه قلتلك انت بالذات كل الكلام ده. يمكن عشان أنا كمان قلت لك اللي في قلبي، ويمكن علشان لما بكون جنبك بحس اني مش لوحدي في الدنيا. استأمال، عايزة حاجة مني قبل ما انام؟ ليلى نامت؟ ايوه يا ستي. كتر خيري كده، ده تصبحي على خير. وانتي من اهله يا ستي. استأذن انا، اتأخرت قوي ليلى. تصبحي على خير. مش عارف اقول لك يا امال ولا يا احسان. أمال. تصبحي على خير يا امال. وانت من أهله يا دكتور ممدوح. ممدوح من فضلك، احنا مش طلعنا معرفة قديمة؟ مساء الخير يا إحسان. أهلا وسهلا يا صلاح، عاش من شافك. اتفضل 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 يا صلاح، أهلا وسهلا، خطوة عزيزة. الله يحفظك. أنا جاي أقول لك كلمتين ومروح. خير إن شاء الله. أهلك هنا في مصر بيدوروا عليكي. أهلي؟ أيوة،
ابوكي وابن عمك حمدان. عرفوا ان انا ساكنة هنا؟ لغايه دلوقتي لا. اللي قال له ما يعرفش. مين اللي قال لهم؟ عوضين تاجر الدخان لمحك مره في الشارع وراح البلد اداهم خبر. المهم ازاي نسمة؟ وايه اخبارك انت؟ انا اتجوزت نسمة. صحيح؟ نسمة بنت حلال، وانا عارف ان الخبرية دي تفرحك. ربنا يهنيكم. ما تتصورش ازاي نسمة وحشاني. هي كمان مشتاقة لك قوي ونفسها تعرف اخبارك عشان تطمن عليكي. انا لمحت الدكتور ممدوح وهو خارج دلوقتي. كان جاي يطمن على بنتي عشان كانت عيانة. جاي بصفته دكتور؟ ايوه. يعني لسه يا صلاح. ربنا يجيب اللي فيه الخير. هستأذن انا. ملحقتش تقعد، لسه بدري. مرة تانية. خلينا نشوفك يا صلاح، ما تنسوناش. هو معقول ننساكي؟ ربنا يعلم اللي في القلوب. تصبح على خير. مع السلامة يا صلاح، سلم لي على نسمة. الله يسلمك. بتفكر في ايه يا ممدوح يا ابني؟ ايه اللي شاغل بالك؟ لا ولا حاجة. مش ممكن قلب الام ما يغلطش. قلب الأم؟ ما دام جيتيلي من الناحية دي هقول لك على الحقيقة وأمري لله. ايه يا ترى؟ إيه أعز أمنية عندك؟ ليل ونهار كنت بتفكري في إيه؟ صحيح يا ممدوح؟ جد المرة دي؟ أظن كده. ومين بنت الحلال دي اللي بختها من السما؟ حلمك عليا يا ماما. تكونش وداد، نوال، تكونش فايزة. أنا ما فكرتش في ولا واحدة من دول. أمال فكرت في مين؟ فكرت في الجواز وبس، وفي الوقت المناسب هقول لك اخترت مين. المهم إنها تكون بنت ناس طيبين من مقامك ومركزك. أمال. أفندم يا دكتور. طمنيني، ازاي الحرارة النهاردة؟ 45. مسكين. يا حرارتي أنا يا دكتور. تبقى انت اللي مسكينة، لكن هو حرارته كام؟ هو 39-40. عال يبقى فيه تقدم كبير. أيوه. لا. يا الخدمة اهي، الدكتور ممدوح موجود في الأوضة بتاعته. الحرارة نزلت، بقت 38. 38؟ بقت 37 كمان. ايه الحكاية؟ ما انت شايف. خدت بالي. بقت تحت الصفر. ما تحكميش بالظواهر، استني نتيجة الكشف. ولا كأنك رجعت بعد الغيبة الطويلة دي كلها. أعمل إيه؟ مش فاضي. قول إنك بتتهرب مني. أتهرب منك ليه بس؟ كل ما في الأمر إن ورايا شغل كتير مخليني مش قادر أتنفس. سلامتك من الشغل الكتير، قلبي عندك. كريمة، إحنا هنا في مستشفى، أرجوك نأجل الكلام في الموضوع ده. أوعدك لما أفضى أبقى أكلمك في التليفون. تراهن إنك مش هتتكلم؟ إيه المانع؟ أنت اتغيرت يا ممدوح، وأنا عشت كفاية علشان أفهم. الشلة كلها لاحظت إنك اتغيرت. أنت عايز رأيي؟ اللي يخلي إنسان زيك يتغير بالشكل ده حاجة واحدة من اتنين، يا إما حب اتولد يا إما حب مات. التشخيص في محله. أنا ما غلطش أبدا. أقدم لك نفسي، الدكتورة كريمة، اختصاصية في القلب. الحالات المستعصية كلها علاجها عندي، برشام التعزية وحبوب النسيان. بنفس الحنوتية. باي باي يا ممدوح بيه. وإذا كانت لسه نمرة تليفوني عندك ابقى ارميها في السبت.
دكتور عبد الرحمن، يا ترى اقدر اخد من وقتك دقيقتين؟ طبعا طبعا. دي مسألة شخصية احب استشيرك فيها. بخصوص ايه؟ بخصوص امال. امال؟ ايوه، مش هطول عليك. مش ضروري اشرح شعوري من نحوها، انما احب انك تعرف ان هي دي بنت الحلال اللي كنت بدور عليها. عال لحد كده كويس. وبعدين ناوي تعمل ايه؟ ناوي اكلمها في الموضوع واقدمها لوالدتي. ايه رايك؟ فكرت كويس في اللي بتقوله؟ كتير. فكرت ان امال مش من وسطك؟ ده شيء ملوش اي اعتبار في نظري. وفي نظر والدتك؟ انا هعرف اقنعها ازاي. ما تنساش ان امال لها بنت. يمكن علشان كده بحبها اكتر. ما قلتلهاش الكلام ده؟ ما جاتش اي مناسبة. طب ومستني ايه؟ لما اعرف حقيقة شعورها من جهتي. دي مسألة في منتهى البساطة، لا عاوزة حكيم ولا حاجة. خد منها ميعاد وصارحها باللي في قلبك. امال افندم يا دكتور. انت عندك اجازة من دلوقتي لحد الساعة 6 مساء. امرك يا دكتور. مبسوط يا سيدي؟ اتفضل. مستني ايه؟ ولا عاوز كونسلت وياك؟ دي حالة ما حدش يعالجها الا انت. اما من جهة حالة والدتك فسيبها لي انا اعالجها. متشكر يا دكتور. احنا ساكتين ليه؟ انت اللي قلت لي ان في حكايه مهمه عايز تقولها لي، وادي لك ساعه ما قلتش حاجه. فعلا انا كنت محضر كلام كتير بدور عليه دلوقتي مش لاقيه. البط بيقول ايه؟ بيقول كاك. هي دي نفس الكلمه اللي عايز اقولها لك. هي انت عايز اقول لك ايه؟ ما عندكيش مانع نتجوز؟ الكلمه دي قد ما بتسعدني قد ما بتخوفني. تخوفك؟ من ايه؟ السعاده لازم تتبني على الحقيقه، عمرها ما تعيش على الكذب والخداع. قصدك تقولي ايه؟ في حياتي سر ما رضيتش اقوله لك قبل كده من خوفي على حبنا، لكن دلوقتي لازم اصارحك بالحقيقه كلها. الحقيقه مهما كانت مش ممكن تاثر على حبي ليكي. مهما قلتي هتفضلي في نظري الرقه والحنان والاخلاص. ما تتسرعش في حبك. انا كذبت عليك لما قلت لك اني كنت متجوزه. انا ليا ماضي. حبيت انسان لدرجه العباده، سن ما قدرتش افرق فيه بين الحب والخطيئه. كنت صغيره جاهله. ليلى مش بنت حلال زي ما انت فاكر، دي بنت ليلى وتعدي. ما بتقولش حاجه يعني. يا ترى انا لسه في نظرك الرقه والحنان والاخلاص؟ كان عندي حق لما قلت لك ما تتسرعش في حبك. امال، ارجوك ما تقولش اي كلمه تندم عليها بعدين. حبي لك هو اللي خلاني اصارحك بالحقيقه. دلوقتي عليك تسال نفسك، يا ترى حبك ليا يقدر يخليك تغفر لي وتسامحني؟ انا ما تردش دلوقتي، فكر كويس، راجع ضميرك. ولقيت ان الحب اللي بينا ممكن يمحي خطيئتي، هتلاقيني في انتظارك. وقلت له على كل حاجة؟ لا، لسه ما يعرفش ان ليلى بنته. وتفتكري يا امال بعد كل اللي قلته له هيرجع يكلمك؟ انا واسمتي بقى. انا قلبي بيقول لي لازم هو. الو، مين؟ ليلى؟ ايوه يا حبيبتي، ماما موجوده. الو، ايوه يا حبيبتي. انا اتعشيت يا ماما وكلت كل اللي في الطبق، حتى اسالي دادا. شاطره. انا بحبك قوي دلوقتي. طيب مش هتجيبي لي معاكي حاجه حلوه؟ يمكن يا حبيبتي، لو ربنا عايز هجيب لك اعز حاجه في الدنيا ليكي. ميرسي يا ماما، تصبحي على خير. كاك كاك كاك. يلا يا حبيبتي بقى علشان تنامي. البنات الحلوين يقولوا ايه؟ يقولوا حاضر. اركبي الحصان وانا اسمع كلامك. اركب الحصان؟ طيب يا حبيبتي، لما اروح اشوف مين واجي اركب الحصان.
امال الممرضه؟ ايوه. مين حضرتك؟ ما حدش غريب، ابو الست وولد عمي. اهلا وسهلا. هي موجوده؟ لا، في المستشفى. نستناها، بقالنا سنين مشوقين عليها، سنين طوال. مين دي؟ أنا ليلى بنت ماما. بنت ما ترجع ميتة من المستشفى. الصبح اديها خبر في التليفون. دلوقتي نطلبها بنفسنا. أنت أبو ماما؟ ايوه يعني أنت جدي. هو كده. طيب ليه ما بتجيش تلعب معايا وتحكي لي حدوتة؟ ما انا جيت عاد. طيب أنت ليه مش بتسلم عليا وتبوسني؟ أنت لازم مش بتحبني. طيب أبوسك أنا. جبتلي حاجة حلوة معاك؟ امال حاجة حلوة قوي. إيه دي؟ طبنجة فيها نار تموت. اديهاني ألعب بيها، أنت تعمل نفسك ميت وأنا أضربك. مساء الخير يا دكتور ممدوح. ايوه موجوده، انا دمي ما يروحش هدر. الو ممدوح؟ إحسان، ما كانش في داعي للتفكير. الحب صفح وغفران، والكلام اللي قلته لي ما غيرش حاجة في قلبي. مادام سامحتني دلوقتي من حقك تعرف ليلى تبقى بنت مين. أنا ما طلبتش منك حاجة، تقدري تحتفظي بسرك. أنا ما يهمنيش أعرف اسمه إيه. لكن أنا يهمني، ما أقدرش أتجوزك وفي أي سر بينا. الإنسان اللي حبيته طول عمري وغلطت معاه تلاقيه قدامك لما تقفل السماعة وتلتفت وراك. وإذا كنت عايز أي دليل تاني اسأل والدتك على الخاتم. ألو إحسان، إحسان. اقول له مبروك بعدين يا شيخه بعدين. الو ليلى، انت لسه ما نمتيش؟ مين؟ حمدان؟ انا حمدان ولد عمك يا احسان، ومعايا ابوكي، بنتك الغالية بين ايدي، بنتك اللي تفديها بروحك، فاهمة؟ ابوس رجلك، بنتي مالهاش ذنب. ايوه حاضر، جايه حالا. لا محدش معايا، حاجه لوحدي. فاهمه فين يا امان؟ مفيش حاجه. امان قولي له رايحه فين؟ امان شفتي جدي؟ انا حكيت له حكاية السلطان والقميص وبطه. مش انا شاطرة بقى؟ مسير الحي يتلاقى يا احسان.
الله، انت اسمك احسن؟ خدي ليلى جوه عشان تنام. صباح على خير يا ماما. اوعى تمشي يا جدي، انت مش هتقعد معانا هنا في البيت؟ البت ملهاش قعادة هنا، خديها تنام يا ست. جدي طول قوي يا دادا، شيلينا عشان ابوسه. حاضر. تصبح على خير. كنت فاكرة مش هنعرف أراضيكي فين؟ ادي بنتك اللي كنت هتدور عليها. انا عارفه انت جاي هنا عشان ايه يابا، لكن عايزه اقول لك كلمه واحده. اللي في نيتك تعمله ما يرضيش ربنا وملوش لزوم. كل شيء اتصلح يابا، النهارده بس كل شيء اتصلح. مفيش حاجة اتصلحت. مستنيه يا عمي. نسمع كلامها للآخر. كلامها مش هيقدم ولا يأخر، المكتوب عليها يصير. ما تسمعش كلامه يابا. حمدان مالوش انه يخليك تقتل بنتك من غير ما تديها فرصه تدافع عن نفسها. مالوش انه يعمل نفسه قاضي ويحكم عليا بالموت. انا صحيح غلطت، لكن دفعت ثمن غلطتي وربنا شاهد وعارف. يابا ربنا هو لوحده اللي يحاسب، هو لوحده اللي يحاكم ويحكم. والنهارده بس احلف لك ببنتي ان كل شيء اتصلح. النهارده بس ابوها طلب انه يتجوزني. النساء تتكلم والرجال تضرب. مستنيه يا عمي. يبقى مين ابوها؟ دلوقتي بس اقدر اقول لك ابوها الدكتور ممدوح. الدكتور ممدوح؟ ايوه يابا. تموت الزانية والزاني. مينك يا أنا حلفت يمين لا تكون الحمدان، لا تموت بيد حمدان. أمان. أبوي. ليلى. الحمد لله اللي جت فيي. يمكن ده جزاتي عشان في وقت من الأوقات نسيت ربنا ونويت أقتلك. ليلى تعالي يا بنيتي، تعالي تعالي اما ابوسك. امك متعلمه زياده عن اللزوم، هتفك الخط وتقول كلام يمس القلب، لكن النهارده هتبكي كتير ليه؟ خايفه علي؟ هو معقول اموت ونسيبي دكتور؟ اتحشم يا لولا، ده انا جدك. بابا. ايه؟ بابا. ايه؟ في جهد. احسان اختك فين؟ راحت مع الدكتور ممدوح. ندمي عليها اللي جوعنا قوي. اولا عشان انا عاوز اكل. وعادت الغابة تردد من جديد اسم إحسان. إحسان التي حققت موعدها مع السعادة. إحسان التي تتلخص قصتها في كلمة واحدة: إيد الحب تشفي وإيد الحقد تجرح وتموت.